السلام عليكم حبايبي، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم ياسمين نظمي من قناه جوري لتعليم الكروشيه. النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض بورتوفيه شكله حلو جدا، يبقى مناسب جدا جدا هديه عيد الام. كل سنه وكل ام طيبه. هستخدم في البورتوفيه ده خيط مكرميه سلسله. الخيط ده سمكه 4 مللي. هستخدم مع الخيط ده ابره 5 ملم. ينفع طبعا تستخدمي اي نوع خيط تاني، مش لازم مكرمية سلسلة. ينفع تستخدمي مكرمية مصري، مكرمية فرنساوي، خيط كليم، اي نوع خيط متاح عندك تقدري تنفذي بيه الموديل ده. يلا نبدأ في طريقة العمل. بس قبل ما نبتدي يا ريت لو اول مرة بتشوفيني يا ريت تشتركي عندي في القناة وتفعلي الجرس وتسيبي لي كومنت تقولي لي رأيك ايه في الموديل وبتشاهديني من اي بلد. يلا بينا على طريقة العمل. الخيط ده انا جايباه من جروب ناهد حمدي، هسيب لكم اللينك بتاعه في صندوق الوصف. هبدأ اول حاجة اعمل عقدة بداية وهشتغل 21 سلسلة. اشتغلت 21 سلسلة 18 سنتي. هشتغل كمان سلسلة ارتفاع وهلف الشغل وهشتغل في الحلقة اللي في الظهر دي، هشتغل غرز حشو. هدخل في الحلقة اللي في الظهر ومعايا حلقتين على الامام اهو من الابرة واعمل غرزة حشو. هشتغل 21 غرزة حشو. اشتغلت 21 غرزة حشو. ده كده السطر الاولاني. هرتفع سلسلة عشان اشتغل السطر التاني، هلف الشغل وتحت الحلقتين هشتغل غرز حشو. هكمل السطر ده كله غرزة حشو تحت الحلقتين. خلصت 21 غرزة حشو. هرتفع سلسلة والف الشغل، واول غرزة بتقابلني هشتغل غرزة حشو تحت الحلقتين. تاني غرزة بتقابلني هنزل السطر اللي قبليها والسطر اللي تحت خالص هنا تحت الحلقتين. هسيب اول غرزة انا اشتغلتها حشو وهشتغل هنا غرزة حشو عميقة بالشكل ده كده. هسيب مكانها طبعا وهشتغل في الغرزة اللي بعديها غرزة حشو. الغرزة اللي بعديها هنزل السطر والسطر اللي تحته اهو على طول هشتغل. انا اشتغلت في دي حشو عميقة، هسيب واحدة اشتغلتها حشو تحت الحلقتين وهشتغل في اللي بعديها حشو عميق. هكمل كده غرزة حشو تحت الحلقتين وغرزة حشو عميقة في السطر التاني. اشتغلت 20 غرزة. فاضل اخر غرزة معايا اهي. الحلقتين دول ما تنسوهمش خالص تحت الحلقتين. هرتفع سلسلة والف الشغل. هشتغل اول غرزة بتقابلني حشو تحت الحلقتين وتاني غرزة حشو تحت الحلقتين. تالت غرزة بقى هاخد الطرف ده مع الطرف الاولاني. واخدين بالكم هنا في حرف الفي اهو وهنا في حرف الفي. هسيب حرف الفي ده ملناش دعوة بيه اول واحد. همسك في الضلع التاني مع الضلع الاولاني هاخدهم مع بعض وهعمل غرزة حشو. وبعد كده هعمل غرزة حشو تحت الحلقتين وهكرر نفس الغرزة تاني. هاخد الضلع الاخير مع الضلع الاولاني وهعمل غرزة حشو بالشكل ده كده. حشو تحت الحلقتين وهاخد الضلعين مع بعض. حشو تحت الحلقتين كده. انا اشتغلت 19 غرزة بس. لو انتي بدأتي السطر هنا وش الغرزة وهنا الظهر تمام، ده الظهر وده هيبقى الوش. لو بدأتي بأول السطر بغرزتين
هتنهيها بغرزتين. لو بغرزتين تحت الحلقة، تحت الحلقتين، هيبقى هتنتهي بغرزتين تحت الحلقتين. لو بدأتيها بغرزة واحدة بس وبعد كده عملتي الغرزة بتاعتنا اللي هي خلية النحل، هتلاقيكي بتنتهي بغرزة واحدة بس. بس السطر ده انا بدأت هنا بغرزتين، فهنتهي بغرزتين تحت الحلقتين. هتصادف معاكي وهتيجي تبتدي بغرزة واحدة وتنهي برضو بغرزة واحدة. كده انا عملت 21 غرزة. هرتفع سلسلة وهلف الشغل. هشتغل هنا اول غرزة بتقابلني هاخدها حشو عميق اهي، اللي بعديها حشو تحت الحلقتين، اللي بعديها اهي حرف الفي ده وحرف الفي في غرزة حشو اهي صغيرة هدخل فيها كده، هتطلع من منتصف حرف الفي اللي ورا ده. لازم يكون ضلع هنا وضلع هنا وانت طالعة من النص. وهعمل حشو عميق. بعد كده هعمل غرزة حشو تحت الحلقتين، غرزة حشو عميقة هنا اهي، مش هنا، لا هنا، تطلع من منتصف الغرزة. كده انا اشتغلت 20 غرزة وفاضل معايا اخر غرزة هاخدها حشو عميقة هنا. شايفين نفس المكان اللي احنا بناخد فيه الحشو العميقة، بس هي اخر غرزة اهي هندخل فيها هناخدها حشو عميق، وبرضو هندخل تحت الحلقتين عشان نثبت السطر. بالشكل ده هرتفع سلسلة وهلف الشغل، وده كده هبتدي اعمل الغرزة بتاعتي. هشتغل هنا غرزة واحدة بس، ده السطر اللي بقولك عليه، هتشتغلي غرزة في اول السطر حشو، يعني هتشتغلي غرزة واحدة بس حشو في اخر السطر. هشتغل اول واحدة حشو تحت الحلقتين، وبعد كده هاخد الضلع ده مع الضلع ده وهشتغل غرزة خلية النحل. خلصت السطر، شكلها حلو جدا. هرتفع سلسلة. ده كده ظهر الشغل. هبتدي اشتغل غرز تحت الحلقتين غرزة حشو عميقة. هنا معانا اهي دي غرزة حشو عميقة، هشتغل اول غرزة تحت الحلقتين، اللي بعديها اهي في غرزة الحشو دي هدخل فيها، هتطلع من منتصف الغرزة ورا، وهشتغل فيها حشو عميق تحت الحلقتين حشو عميق. هكمل كده لحد ما اخلص السطر كله وارجع الدور اللي جاي اجمع الضلع التاني مع الضلع الاولاني، وهكذا لحد ما اوصل لقطعة 30 سنتي ونرجع نكمل مع بعض. ارتفعت قطعة طولها 30 سنتي، العرض بتاعها 20 سنتي. هبدأ احوطها كلها بغرز الحشو. همشي هنا كده بغرز الحشو. ده كان اخر سطر هيبقى من امام، علشان لما احوطها بغرز الحشو تبقى الغرز مظبوطة قصادي. هشتغل في نفس المكان غرزة حشو، نص دايرة دي هشتغل فيها حشو تحت الحلقتين اهم،
هشتغل هنا في الزاوية دي، في اول غرزة بتقابلني هنا في السطر هشتغل فيها 2 حشو. اي غرزة تاني بتقابلني هشتغل فيها غرزة واحدة بس لحد ما اوصل هنا لعقدة البداية. وصلت هنا لعقدة البداية هشتغل فيها 2 حشو زي ما اشتغلت في الكورنر ده، هشتغل هنا كمان 2. هاخد معايا الخيط ده تحت الشغل علشان انضف بيه وانا ماشية. هشتغل هنا في كل غرزة زي ما اشتغلت في السطر ده كده، زي ما اشتغلت هنا هشتغل هنا كمان كل غرزة فيها غرزة حشو. هشتغل هنا في اول غرزة في السطر هشتغل 2 حشو، وهكمل هنا في كل غرزة غرزة واحدة بس. هفوت غرزة حشو وهدخل في اللي بعديها، يعني مش هقفل هنا، لا انا هتخطى غرزة. انا اشتغلت اخر غرزة معايا اهي، هتخطى واحدة وهدخل في اللي بعديها تحت الحلقتين بالشكل ده، واسحب الخيط وادخل في الحلقة الخلفية والحلقة اللي تحتيها وراها على طول في الظهر بالشكل ده كده عشان ما اعملش تزايد مرتين. كده خلاص حبايبي، انا حوضتها كلها بغرز الحشو زي ما انتوا شايفين كده من كل الجوانب. هنبتدي بقى نعمل الجناب بتاعتها. هعمل عقدة بداية وهشتغل 6 سلاسل، وبعد كده هعمل سلسلة ارتفاع. هشتغل في الظهر هنا زي ما متعودين، هشتغل 6 غرز حشو. كده انا اشتغلت 6 غرز حشو. هرتفع سلسلة وهلف الشغل وهعمل تحت الحلقتين سطر كمان 6 غرز حشو. كده انا اشتغلت 4 سطور غرز حشو 6 غرز. بعد كده هرتفع سلسلة والف الشغل، هبتدي اتناقص اول غرزة هسيبها واشتغل في اللي بعديها حشو، واللي جاية كمان حشو، فاضل معايا اخر غرزتين هاخدهم مع بعض تناقص. كده معايا 4 غرز، تناقصت غرزة اول السطر
وتناقصت غرزة اخر السطر. هرتفع سلسلة وهلف الشغل واشتغل 12 سطر 4 غرز، يعني هرتفع 12 سطر، السطر هيكون 4 غرز بس. اشتغلت 12 سطر على 4 غرز و4 سطور على 6 غرز، يعني كله معايا 16 سطر بالشكل ده كده. اشتغلت نفس القطعة كمان بنفس عدد المقاسات، 4 سطور 6 غرز و12 سطر 4 غرز. اشتغلت الجيب ده، اشتغلت 19 غرزة وارتفعت 11 سطر وحوطتها بغرز الحشو. اشتغلت هنا غرزتين وهنا غرزتين وهنا غرزتين وقفلتها هنا 11 سطر وحوطتها بغرز الحشو، وابتديت ب19 غرزة. ده كده الشغل من الداخل، وهبدأ أخيط الجيب. هشتغل بخيط سنارة، هجيب إبرة مقاس أصغر وهشتغل هنا في الحلقات اللي في ظهر غرزة الحشو اللي أنا مشيت فيها دي. في هنا حلقات أهي شايفينها، هشتغل فيها غراز حشو، وفي نفس المكان هعمل غرزة حشو. هروح على الغرزة اللي بعديها على طول اشتغلت 22 غرزة حشو في الحلقة اللي في الظهر، واشتغلت برضو الجنب التاني 22 غرزة حشو بنفس الطريقة بالظبط.
العرض بتاعه 21 سنتي والطول 17 سنتي. والعمق بتاعه 5 سنتي. البورتوفيه شكله حلو جدا، سهل وبسيط، هدية قيمة جدا في عيد الأم. أخد معايا نص كيلو خيط مكرمية سلسلة، ينفع طبعا تستخدمي أي نوع خيط تاني. وبكده يكون الفيديو بتاعنا انتهى. لو عجبك الفيديو ما تنسيش تحطي لايك للفيديو، اشتركي في القناة وفعلي الجرس وسيبيلي كومنت قولي لي رأيك ايه في البورتوفيه وبتشاهديني من أي بلد. وانتظروني إن شاء الله في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله.